أنا جمع عيني تتنحب خذ لك علبة لبن أرض. أنا اسمي على الشعر أب وانت لسه من الصبيان يا إن كانوا ضغطك نازل بتنفعك بهالمحافل يا شاد بالي نازل أو محسوبك شيخ الميدان. أول ما وصلنا الأمارة فضحنا فيها الحارة طلب صندوق على السيارة أي جايب حمودي طمعان يا لأنه طعمها بشهي كثير وبيشهدوا الجماهير زيها البضاعة ما بصير من منتجات الألبان. إذا طعمه زاكي هيك اشتريه بمصاريك لا تتلاعب يا ابن البيك كلنا بنفهم بالميدان يا إحبابي ما قبلوها إحبابي ما قبلوها والهدي ودوها وبالسيارة حطوها يلي لقاسم الفنان. أنا بدي أغني من توجي هوجي يا مواجي هوجي الحداي المطعوجي لتحطوها بجنب العمدان. شادي وقت التحدي زي علبة لبن عندي بس من تهي المدي من خمس في حزيران. شرب من تهية المدي فكرها طمر هندي وعامل لي فهمان عندي ماني بعرف القصة يا فلان. يا شادي ما بتطربني ولا بالمغنى بتعجبني لا بتنفع لبن ولا جبني أو لا لك نافي ولا حلوان. يا أول ما جينا الميداني هذا الحد الطمعاني قرر يفتح دكاني تا يعطوله شوي كمان. قررت أفتح دكاني تبيع شعراء أوطاني. لك إحنا بنبعش ولا إحنا بنبعش دير بالك وقفولي بعدولي شوية واسعولي ولا أنا يكون لي تنباعوا ما بتنباعوش ها تعرف علي شو اسمه بباي بس بقى يشرب سبانخ شربت لبن أب من حمودي يعني نار ولع كف كبير لحمودي. لساتك منتي مطيع وعامل لي حد ومذيع يفشر يلي شادي بيع بتعرفني شيخ وسلطان. يا عامل لي شيخ الحداي وبتغني بالبداية وعينك على العلب المعايف اللي بإيدك مش قنعان. ما انت يا حبيبي بتشربها وكلها طيبي والله طيبي وبرضه مخبي في الجيب هاي العملي مش لفنان. مداماك شربت اللبن بدي تطرب كل الوطن انا بدي شاعر مؤتمن اذا بده ثابت روح منها. انا بدو شادي يتغنى يضرب اهله بموطنا استنى يا زميل استنى بعد شوي جاي الطوفان. انا خوهي بالغنى بساحوا جميع الناس ارتاحوا اذا النور في جناحه بيسبق جميع العقبان. أنا فرجيني لجناحك ظلت مثل اللي راحت هي الليلة برتاحك لا خلي الراحة ما هي هان. صهيب بيشرب لبن أب بنغماته جدا بنحبه شادي على الواتس أب يظلوا للصبح سهران. لبن أب بهالميداني وبداروا إيشي ثاني والنية يا إخواني بتحطها على الشيطان. أنا عندي داري قنية فيها وردي جورية دا طلعت مزهرية غنت لها فن وقصان. أنا بتفضيها بالتركي وبتعبي في ما بدي القصة أحكي وأنا بعرف كل شي يا فلان. أنا محنا بتالي المجال شفنا بهالزمان هوال دا عملوا منها حلال في بعض مناطق العربان. أنا قصدك عن رقم الصفر هيك قلبك مبتكر كأنك تتلاغى الشعر أبو الألغاز موقفها. لك محسوبة كل مبدأ بألغاز ولا تتحدى اللي عمل تحدى الحدى وشهلت له جميع الأوطان. اتحدى الحدى ببلادي هالفكرة شفكرة شادي ومنا خدت الشهادة وقعت لك يا فنان. اتحدى الحدى
حتى ولا ترتد ببالي ارمي حجر النار اسمي قبله اسمك بعده هيك للعالم ببرابك حتى الاصغر مني بك حتى اول مغني بس مؤيد متهني اما انت مين الصبيان مؤيد على المنصة ابو بكر عليه وصى قال لي لا صلي بالاقصى بس لا تنزلني على الميدان انا مؤيد غالي علي صدق لو ينزل على الحي عرفك راح يزرق زي ميت قضي هالليل تعبان ان ينزل على الميادين لا شهيد الحاضرين لما اغلبكم الاثنين برضو في نفس الاوان انا حدينا له هالمضمون بيدو حامل تلفون ما بيحملش الميكروفون يلي عقله ما هو ها انا اما قاسم حامل سيف قادر ما بيحب الضيف لظنه بالشعر ضعيف هذا جميع بيان بالزيتون كيف نكون اسأل شادي يا حانون احنا بنلقط زيتون وهو بيلقط رمان اعصر في معصارات القدس فيها راح تلاقي الانس فيها ما بتلقاش البؤس بتطلع منها ربحان انا بدع صور الحداي وعبيها بكباي واللي بيجوا معاي يطلع قدامي خسران يبني اعصور الشعار من الحداي بمل الجرار وبمون كل الديار بعصير الشعر المليان ان عصرنا لك يا حبيب بنطلع منك حليب ما بنطلع لا مسك وطيب اما انا عطر الاكوان مؤيد قلي بتواحد وانا معاك بتعاهد بدك عشادي نتساعد قلت له روح من هاد بعدين مثمن بيجينا مؤيد يا عينينا من هيك باغانينا للسجل اسمه سلطان انا كنت بشرب المية وبحكي مع الافندية الفيتك متعركش فيي نزلت لك عقلب الميدان بتشرب مية يا ابن العم قاعد وانتي مش مهتم الليل لا خلي الدم الى الركض يوصل لهان انا بدي تضحك علي واحبابي حوالي لعمالك سرطة تركية واحطك جوا المرتبة انا تعمل شادي سلطة كيف كل دخلك يا زاريف انت مش حتى عالكيف وراسي فنك مش مليان اتحمل هالليل اتحمل انا بدي اهو مؤيد اجا وكمل صدقني غلبك اسهل عندي من شرب الدخان انا يا ابو سيجارك صيري لا تسألني شو تديري تشكيرات العشيري قالوا لي سيبوا من هان لا تهرب على التحيات خذوا اعطوا واعطوها ركابين العبيات وسلينا سيف الرنان مؤيد في ساحاتي ولا بترضي كلماتي زي كأني مع حماتي بغني بين الضيفات يا العامل حالك بالساحات بتولع فيها بالذات يا سراك الكتاحات انت عرفتك من زمان مين اللي سرق الكتاحة هاي العادي لماحة يا معملها بالساحة وبسرق من اهلي دخان مصيبي سهيب مصيبي راح احطك في جيبي الليلي ما بتغيبي اي ولد يا شمس الاكوان انا فاسدنا وروح من هون صهيب الغالي الحانون اعطوله شوية كمون مبين مؤيد زعلان اي مالك ومال الكمون عالحمص بنحط صحون العصر عليك الليمون واعزم عكل الضيفان تعصر عشاد الليموني هالكلمي مش مزيوني انا نغماتي حانوني يا ابو ليمون وبيت الجان عنا فارولي وعنا توت ما بدي تعلن السكوت لا عجنك مثل البسكوت ويشهدوا كل العربان يا عم وقف شوي ثابت مش هذا غلبته انا مش غلبتك شو بتعمل هنا يا عم انا غلبتك يا عم شو بيعملها مش غلبنا مش اجل اللي بعده